بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون فلولا إن كنتم غير مدينين ترجعونها إن كنتم صادقين فأما إن كان من المقربين فروح وريحان وجنة نعيم وأما إن كان من أصحاب اليمين فسلام لك من أصحاب اليمين وأما إن كان من المكذبين الضالين فنزل من حميم وتصلية جحيم إن هذا لهو حق اليقين فسبح باسم ربك العظيم. وصل وجوهنا باليسار ولا توهنا بالاقتار فنسترزق طالب رزقك ونستعطف شرار خلقك ونشتغل بحمد عطانا ونبتلى بذنب من معنا وأنت من وراء ذلك على العطاء والمن. اللهم كما صنت وجوهنا عن السجود لا لك فسنا للحاجة إلا إليك بجودك وكرمك وفضلك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. أغننا بفضلك عمن سواك. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه الحمد لله رب العالمين. الفاتحة على من أسلفنا الصالحون وعلى من وحبيبنا على الهبشي أن الله يغفر ذنوبنا ويستر عيوبنا ويشفي أمراضنا ويقضي حاجاتنا وحاجات المسلمين أجمعين. أن الله يسر كل أمورنا أمور الدنيا والآخرة وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. سر الفاتحة. يا ربي صل على محمد شرف بدر في الكون أشراق. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد كرم داع يدعو إلى الحق. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد المصطفى الصادق المصدق. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد أحلى الورى منطقا وأصدا. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد أفضل من بالتقى تحقا. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد من بالسخاء والوفاء تخلى. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه يا وسلم. ربي صل على محمد واجمع من الشمل ما تفرق. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه يا ربي وسلم. صل على محمد وصله وسهل ما قد تعود. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه يا ربي وسلم. صل على محمد وافتح من الخير كل مغلاق. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه يا وسلم. ربي صل على محمد وآله ومن بالنبي تعلى. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه يا ربي صل وسلم. على محمد وآله ومن للحبيب يعشى. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه يا وسلم. ربي صل على محمد ومن بحبل النبي توثى. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه يا وسلم. ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك عليه. أعوذ بالله
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه. السلام عليك زين الأنبياء. السلام عليك. السلام عليك زين الأنبياء. السلام عليك. السلام عليك أتقى الأتقياء. السلام عليك. السلام عليك زين الأنبياء. السلام عليك. السلام عليك أسفى الأسفياء. السلام عليك. السلام عليك زين الأنبياء. السلام عليك. السلام عليك أزكى الأزكياء. صلى الله عليك. السلام عليك زين الأنبياء. صلى الله عليك. السلام عليك من رب السماء. صلى الله عليك. السلام عليك زين الأنبياء. صلى الله عليك. السلام عليك دائم بلا انقضاء. صلى الله عليك. السلام عليك زين الأنبياء. صلى الله عليك. السلام عليك
زين الأنبياء السلام عليك أتقى الأتقياء السلام عليك زين الأنبياء السلام عليك أتقى الأتقياء السلام عليك زين الأنبياء السلام عليك أتقى الأتقياء السلام عليك أحمد يا حبيبي السلام عليك طه يا طبيبي السلام عليك أحمد يا حبيبي السلام عليك طه يا طبيبي السلام عليك يا مسكي وطيبي السلام عليك السلام عليك السلام عليك زين الأنبياء السلام عليك أتقى الأتقياء السلام عليك زين الأنبياء السلام عليك أتقى الأتقياء السلام على المشفع في القيامة السلام على المضلل بالغمامة السلام على المشفع في القيامة السلام على المضلل بالغمامة السلام على المتوج بالكرامة السلام عليك السلام عليك السلام عليك زين الأنبياء السلام عليك أتقى الأتقياء السلام عليك زين الأنبياء السلام عليك أتقى الأتقياء اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القوي سلطانه الواضح برهانه المبسوط في الوجود كرمه وإحسانه صلى الله عليه تعالى مجده وعظم شانه خلق الخلق لحكمة وطوى عليها علمه وبسط لهم من فائض المنة ما جرت به في أقداره القسمة صلى الله عليه فأرسل إليهم أشرف خلقه وأجل عبيده رحمة تعلقت إرادته الأزلية بخلق هذا العبد المحبوب
القلوب فانفلقت وتعنى فانتشرت آثار شرفه في عوالم الشهادة والغيوب صلى الله عليه وسلم. فما أجل هذا المن الذي تكرم به المنان وما أعظم هذا الفضل الذي برز من حضرة الإحسان صورة كاملة ظهرت في هيكل محمود فتعطرت بوجودها أكناف الوجود وطرزت برد العوالم بطراز التكريم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. تجلى الحق بقدسه الواسع تجليا قضى بانتشار فضله في القريب والشاسع فله الحمد الذي لا تنحصر أفراده بتعداد ولا يمل تكراره بكثرة ترداد حيث أبرز من عالم الإمكان صورة هذا الإنسان ليتشرف بوجوده الثقلان وتنتشر أسراره في الأكوان فما من سر اتصل به قلب منيب إلا من سوابغ فضل الله على هذا الحبيب. يا لقن سروره قد توالى بحبيب عمن لنا من والا جل من شرف الوجود بنور غمر الكون بهجة وجمالا قد ترقى في الحسن على مقام وتناهى في مجده وتعالى لاحظته العيون فيما اجتلته بشرا كاملا يزيه الضلالا وهو من فوق علم ما قد رأت رفعة في شؤونه وكمالا فسبحان الذي أبرز من حضرة الامتنان ما يعجز عن وصفه اللسان ويحار في تعقله معانيه الجنان انتشر منه في عالم البطون والظهور ما ملأ الوجود الخلقي نور فتبارك الله من إله كريم بشرتنا آياته في الذكر الحكيم ببشارة لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فمن فاجأت هذه البشارة وتلقاها بقلب سليم فقد هدي إلى صراط مستقيم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة يعرب بها اللسان عما تضمنه الجنان
من التصديق بها والإذعان صلى الله عليه تثبت بها في الصدور من الإيمان قواعده وتلوح على أهل اليقين من سر ذلك الإذعان والتصديق شواهده صلى الله عليه وأشهد أن سيدنا محمدا العبد الصادق في قوله وفعله والمبلغ عن الله ما أمره بتبليغه لخلقه من فرده ونفله عبد أرسله الله للعالمين بشيرا ونذيرا صلى الله عليه فبلغ الرسالة وأدى الأمانة وهدى الله به من الأمة بشرا كثيرا فكان في ظلمة الجهل للمستبصرين سراجا وقمرا منيرا صلى الله عليه فما أعظمها من منة تكرم الله بها على البشر وما أوسعها من نعمة انتشر سرها في البحر والبر اللهم صل وسلم بأجل الصلوات وأجمعها وأزكى التحيات وأوسعها على هذا العبد الذي وفى بحق العبودية صلى الله عليه وبرز فيها في خلعة الكمال وقام بحق الربوبية في مواطن الخدمة لله وأقبل عليه غاية الإقبال صلى الله عليه صلاة يتصل بها روح المصلي عليه به فينبسط في قلبه نور سر تعلقه به وحبه ويكتب بها بعناية الله في حزبه وعلى آله وصحبه الذين ارتقوا صهوة المجد بقربه صلى الله عليه وتفيأوا ظلال الشرف الأصلي بمده وحبه ما عطر الأكوان بنشر ذكراهم نسيم اللهم صل وسلم أشرف الصلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه اللهم صل وسلم وبارك عليه أما بعد فلما تعلقت إرادة الله في العلم القديم بظهور أسرار التخصيص للبشر الكريم بالتكديم والتكريم نفعت القدرة الباهرة بالنعمة الواسعة والمنة الغامرة فانفلقت بيت التصوير في العالم المطلق الكبير عن جمال مشهود بالعين حاول لوصف الكمال المطلق والحسن التام والزين فتنقل ذلك الجمال الميمون في الأصلاب الكريمة والبطون فما من صلب ضمه إلا وتمت عليه من الله النعمة هو القمر التام الذي يتنقل في بروجه ليتشرف به موطن استقراره وموضع خروجه وقد قضت الأقدار الأزلية بما قضت وأدخرت من سر هذا النور ما أدخرت وخصصت به من خصصت فكان مستقره في الأصلاب الفاخرة والأرحام الشريفة الطاهرة حتى برز في عالم الشهادة بشرا لا كالبشر ونورا حير الأفكار دوره وبهر فتعلقت همة الراقم لهذه الحروف
بأن يراكم في هذا القراطاس ما هو لدي من عجائب ذلك النور المعروف صلى الله وإن كانت الألسن لا تفي بعشر من شر أوصاف ذلك الموصوف تشويقا للسامعين من خواص المؤمنين وترويحا للمتعلقين بهذا النور المبين وإلا فأنا تعرب الأكلام عن شؤون خير الأنام ولكن هزني إلى تدوين ما خفته من سر أشرف المخلوقين وما أكرمه الله به في مولده من الفضل الذي عم العالمين وباقي رايته في الكون منشورة على مر الأيام والشهور والسنين داعي التعلق بحضرة الحضرة الكريمة ولائج التشوق إلى السماع أوصافها العظيمة ولعل الله ينفع به المتكلم والسامع فيدخلني في شفاعة هذا النبي الشافع ويتروحني بروح ذلك النعيم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه. يا خير هادي للأنام تسامى يا خير هادي للأنام تسامى عطفا على من ذاب فيك غرام غراما يا خير هادي للأنام تسامى يا خير هادي للأنام تسامى عطفا على فيك غرام غراما أنت الذي شرفت كل مشرفين أنت الذي شرفت كل مشرفين ومنحتنا يا ذا الندى يا إمام يا خير هادي للأنام تسامى
يا سيد الكونين يا علم الهدى يا سيد الكونين يا علم الهدى يا من أتى يا من أتى للمرسلين ختاما يا خير هادي للأنام كسبا يا خير هادي للأنام كسبا عطفا على من ذاب فيك غرابا يا سيد الكونين يا علم الهدى يا سيد الكونين يا علم الهدى يا من أتى يا من أتى يا من أتى يا من أتى للمرسلين ختاما يا خير هادي للأنام تسامى يا خير هادي للأنام تسامى يا عين قري أعينا هذا جمال
صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. وقد آن للقلم أن يخط ما حركته فيه الأنامل مما استفاده الفهم من صفات هذا العبد المحبوب الكامل صلى الله عليه وشمائله التي أحسن الشمائل. وهنا حسن أن نثبت ما بلغ إلينا في شأن هذا الحبيب من أخبار وآثار صلى الله عليه ليتشرف بكتابة القلم والقرطاس وتتنزه في حدائق الأسماء والأبصار. صلى الله عليه. وقد بلغنا في الأحاديث المشهورة أن أول شيء خلقه الله والنور المودع في هذه السورة صلى الله عليه. فنور هذا الحبيب أول مخلوق برز في العالم ومنه تفرع الوجود عبد الله الأنصاري رضي الله عنهما قال قلت يا رسول الله بأبي وأمي أخبرني عن أول شيء خلقه الله قبل الأشياء. قال يا جابر إن الله خلق قبل الأشياء نور نبيك محمد صلى الله عليه وسلم من نوره صلى الله عليه. وقد ورد من حديث أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كنت أول النبيين في الخلق وآخرهم في البعث صلى الله عليه. وقد تعددت الروايات بأنه أول الخلق وجودا وأشرفهم مولودا. ولما كانت السعادة الأبدية لها ملاحظة خفية اختصت من شاءت من البرية بكمال الخصوصية صلى الله عليه. فاستودعت هذا النور المبين أصلاب وبطون من شرفته من العالمين فتنقل هذا النور من صلب آدم ونوح وإبراهيم عليه السلام حتى أوصلت يد العلم القديم إلى من خصصت بتكريم أبيه الكريم عبد الله بن عبد المطلب ذي القدر العظيم وأمه التي هي في المخاوف آمنة السيدة الكريمة آمنة فتلقاه صلب عبد الله فألقاه إلى بطنها صلى الله فضمت أحشاؤها بمعونة الله محافظة على حق هذه الدرة وصونها فحملت برعاية الله كما ورد عنها حملا خفيفا لا تجد له ثقلا صلى الله عليه. ولا تشكو منه ألما ولا عللا حتى مر الشهر بعد الشهر من حمله وقرب أكتوبر نزل على الشهادة لتنبسط على أهل هذا العالم فيوضات فضله وتنتشر في آثار مجده الصميم. اللهم صل والكون كله يصبح ويمسي في سرور وابتهاج بقرب دور إشراك هذا السراج والعيون متشوفة إلى بروز متشوقة إلى التقاط جواهر كنوز صلى الله عليه. وكل دابة
عامة لقريش نطقت بفصيح العبارة معلنة بكمال البشارة وما من حامل حملت في ذلك العام إلا أتت في حملها بغلام من بركات وسعادة هذا الإمام صلى الله عليه. ولم تزل الأرض والسماوات متضمخة بيتر الفرح بملاقاة أشرف البريات وبروز من عالم الخفاء إلى عالم الظهور بعد تنقله في البطون والظهور. صلى الله عليه. فأظهر الله في الوجود بهجة التكريم وبسط في العالم الكبير مائدة التشريف والتعظيم ببروز هذا البشر الكريم. اللهم صل وسلم أشرف صلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه. فحين قرب أوان وضع هذا الحبيب أعلنت السماوات والأرضون ومن فيهن بالترحيب وأمطار الجود الإلهي على أهل الوجود تثيج وألسنة الملائكة بالتبشير للعالمين تعيج. سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله. الله أكبر. سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله. الله أكبر. سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله. الله أكبر. والقدرة كشفت قناع هذا المستور ليبرز نوره كاملا في عالم الظهور نورا فاق كل نور. وأنفذ الحق حكم على من أتم الله عليه النعمة من خواص الأمة أن يحضر عند ودعه أمة تأنيسا لجنابها المسعود ومشاركة لها في هذا السماط الممدود. صلى الله عليه. فحضرت بتوفيق الله سيدة مريم وسيدة آسيا ومعهما من الحور العين من قسم الله له من الشرف بالقسمة الوافية. فأتى الوقت الذي رتب الله على حضوره وجود هذا المولود فانفلق صبح الكمال من النور عن عمود وبرز الحامد المحمود مدعنا لله بالتعظيم والسجود. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. حضرك رسول الله. أشرق الكون ابتهاجا بوجود المصطفى أحمد ولأهل الكون أنس وسرور قد تجدد بسلام عليك يا رسول. سلام عليك يا حبيب. سلام عليك صلوات الله
جمال فاق في الحسن تفرد صلى الله عليه مستمر ليس ينفد حيث أوتينا عطاء جمع الفخر المؤبد صلى الله عليه جل أن يحصوره العاد إذا حبانا بوجود المصطفى الهادي محمد يا نبي صلى الله عليه سلام عليك صلوات الله عليك يا رسول الله أهلا بك إن بك نسعد وبجاهه يا إلهي يا الله يا رب لكل ما قصد يا نبي أمين يا الله سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك واهدنا نهج سبيلك كي به نسعد ونرشد ربي عليك يا
أشرف الرسل محمد وسلام مستمر كل حين يتجدد طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع صل على محمد يا نور العين مرحبا جد الحسين مرحبا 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 يا مرحبا يا نور العين مرحبا جد الحسين مرحبا مرحبا وكريم الأرواح منا الله واكرم الأرواح منا بلقاء خير الأنام مرحبا مرحبا يا مرحبا يا نور العين مرحبا جد الحسين مرحبا مرحبا صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina maulana Muhammad ibn Abdillah la hawla wa la quwata illa billah Radiyallahu ankum wa qala radiyallahu an qala Abdullah ibn Mubarak Radiyallahu ta'ala wa arda wa nafa'ana bihi wa bi'ulumi fid darain amin Min a'zamil masaibir lirrijal wa min a'zamil masaibi lirrajuli ay ya'lama min nafsihi at-taqsiran thumma la yubali wa la yahzanu alaih. Min a'zamil masaibi, di antara salah satu musibah yang terbesar lirrajuli, bagi seseorang, ay ya'lama min nafsihi, seseorang tadi itu mengetahui kekurangannya, taksiran, dia mengetahui atas segala kekurangan yang ada pada dirinya, thumma la yubali, lalu kemudian dia tadi itu tidak memperdulikan dengan apa yang menjadi kekurangannya, wala yahzanu alaihi, dan dia tidak merasa sedih atas kekurangannya. Paling besarnya musibah, dia tahu akan kebodohannya tapi dia tidak berusaha untuk menghilangkan kebodohan. Paling besarnya musibah seseorang, dia tahu pendosa, dia tahu ahli maksiat tapi dia tidak mau bertobat. Bahkan dia cenderung asik di dalam maksiatnya, selalu dalam keadaan lupa kepada Tuhannya Allah Subhanahu wa taala.
ini adalah min a'dhamil masaibi lirrajuli, musibah yang paling besar. Namun demikian tidak satu pun di antara kita yang merasa susah, yang merasa berbela sungkawa, padahal musibah dunia kita mengucapkan bela sungkawa. Kita mau turut prihatin atas meninggalnya seseorang. Tahukah kalian musibah yang terbesar adalah hilangnya, matinya perasaan kita atas segala kekurangan kita dan kita sibuk mengkoreksi kekurangan orang lain. Hadza min a'dhamil masaibi lirrajul. Inilah adalah musibah yang terbesar bagi kita. Oleh karena itu majelis ini adalah bagi kita adalah satu kesempatan untuk memperbaiki diri kita, mengkoreksi, muhasabah atas segala kekurangan kita. Tidak ada yang sempurna. Tak ada orang yang sempurna. Tak ada orang tadi salah, tak ada orang tanda dosa. Tetapi selama kaulaban panjenengan berusaha untuk menghilangkan dosa, berusaha menghilangkan kebodohan, mendekat kepada orang-orang yang soleh, hadir majelis-majelis yang baik, maka insya Allah dengan tanpa kita sadari, insya Allah kita akan berubah insya Allah. Bisitkin niyah, dengan niat yang baik, dengan niat yang tulus. Khususnya di zaman nikah, bagaimana kita lihat mencaci orang lain, bahkan mencaci ulama, bahkan mencaci orang-orang yang soleh. Walayadzubillah, seakan-akan dia tadi itu merasa paling bersih, paling suci. Dia lupa. Mithlu tabal yusma' min ba'idin wa batinuha minal khairati khali. Dia lupa seperti halnya terbang ataupun rabbana yang ketika kita pukul dia akan nyaring bunyinya, tapi di dalamnya sama sekali tidak ada kebaikan sama sekali. Peribahasa sekarang tong kosong nyaring bunyinya, padahal dia bodoh. Wah, tidak berusaha menghilangkan kebodohan, dia jauh tapi dia merasa dekat. Dia bodoh tapi merasa pintar. Hadza min a'dhamil masaibi lirrajuli. Inilah musibah yang terbesar, bukan musibah kematian. Ini musibah umum namanya. Bukan musibah kehilangan sesuatu yang musibah itu adalah kita merasa kehilangan sesuatu hal yang berharga. Kurang berhargakah sholat berjamaah? Kurang berhargakah majelis sholawat, majelis zikir kepada Allah Subhanahu wa ta'ala? Hanya kita saja yang tidak bisa menghargai ya ikhwan. Kita buang begitu saja, kita lalai atas segalanya sehingga kita merasa cukup dengan ibadah kita, merasa cukup dengan ibadah kita. La, hadza min a'dhami masaibi lirra. Ini adalah musibah yang besar bagi kita. Oleh karenanya pembukaan sore mangken mantar muka brengaki buka kelaban rahmat hidayah maunah dari Allah Subhanahu wa taala sehingga ate kun panjenengan bisa mengkoreksi diri kita, bisa muhasabah, merasa orang yang paling bodoh, merasa orang yang paling banyak dosanya, merasa orang yang paling hina di majelis ini, maka itulah orang yang paling dipandang oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan manfaat, mudah-mudahan istiqomah ila yaumil qiyamah. Amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbal alamin. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Alhamdulillah rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. ولما نظم الفكر من درار الأوصاف المحمدية عبودا توجهت إلى الله متوسلا بسيدي وحبيبي محمد صلى الله عليه وسلم أن يجعل سعي في مشكورا وفعلي فيه محمودا ويتوب عملي في الأعمال المقبولة وتوجهي في توجهات الخالصة والصلات الموصولة. اللهم يا من إليه تتوجه الآمال فتعود ظافرة وعلى باب عزته تحط الرحال فتغشاها منه الفيوضات الغامرة. نتوجه إليك بأشرف الوسائل لديك سيد المرسلين عبدك الصادق الأمين سيدنا محمد الذي عمت رسالته العالمين أن تصلي وتسلم على تلك الذات الكاملة مستودع أمانتك وحفيظ سرك وحامل راية دعوتك الشاملة الأبي الأكبر المحبوب المخصص بشرف الأفخار في كل موطن من مواطن القرب ومظهر قاسم امدادك في عبادك وساكك سرشادك لأهل سيد الكونين وأشرف الثقلين العبد المحبوب الخالص المعصوص منك بأجل
اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وأهل التراتب من أحبابه. اللهم إنا نقدم إليك جاه هذا النبي الكريم ونتوسل إليك بشرف مقامه العظيم أن تلاحظنا في حركاتنا وسكناتنا بعين عنايتك وتحفظنا في جوهر وتقلباتنا بجميل رعايتك وحسن وأن تبلغنا من شرف القرب إليك وإلى هذا الحبيب غاية آمالنا وتتقبل منا ما تحركنا فيه من نياتنا وأعمال وتجعلنا في حضرة هذا الحبيب من الحاضرين وفي طريق اتباعه من السالكين ولهجك وجه من المعدين ولأهدك من اللهم إنا لا نطمن في رحمتك الخاصة فلا تحرمنا وظنونا جميلة هي وسيلتنا إليك فلا تخيبنا. آمنا بك وبرسولك وما جاء به من الدين وآمنا بك وبرسولك وما جاء به من الدين ونتوجه لك بشر مقام العظيم وآمنا بك وبرسولك وما جاء من وتوجهنا إليك مستشفعين أن تقابل المذنب منا والمسيء بالإحسان والسائل بما سال والمؤمل بما أمل وأن تجعلنا ممن نصر هذا الحبيب ووازره ووالاه وظاهره وعم ببركات وشربجاته أولادنا ووالدينا وأهل قطرنا ووادنا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين في جميع الجهات ودم راية الدين القويم في جميع القطار منشورة ومعلم الإسلام والإيمان بأهلها معمورة معنا واكشف اللهم كربة المكروبين وقضي دين المدينين واغفر للمذنبين وتقبل وانشر رحمتك على عبادك المؤمنين اجمعين وفي شر المعتدين والظالمين وابسط العدل بولاة الحق في جميع النواحي والأقطار وإذن بتأييد من عندك ونصر على المعاندين من المنافقين والكفار واجعلنا يا رب من جميع البلايا وفي الهرز المكين من الذنوب والخطايا وأدمنا في العمل بطاعتك وصدق في خدمتك قائمين وإذا توفيتنا فتوفنا مسلمين مؤمنين واختم لنا منك وصل وسلم على هذا الحبيب المحبوب للأجسام والأرواح والقلوب وعلى آله وصحبه ومن إليه منسوب وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين فضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. لا حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم.